شوفوا اليوم لا ليكتور ديكسيون القراءة الشعرية. dire un poème تقرأ قصيدة de façon expressive بطريقة معبرة. القصيدة العنوان ديالها هو je prends soin de ma santé، يعني نتهلا في صحتي، رد بالي من صحتي. نقراوها بطريقة شعرية ومن بعد نقراو كلمة بكلمة بالناس اللي عندهم صعوبة في القراءة. Je prends soin de ma santé. نتهلا في صحتي. Je savoure tout en petite quantité. Je veux rester en bonne santé. Pour le goûter, je mange une pomme. En bonne santé, toujours en forme. Je prends des produits laitiers, du calcium pour me consolider, légumes frais et souples le soir, faire du sport et surtout boire, maintenir une hygiène corporelle, se laver les mains, c'est essentiel. Ma santé est précieuse et la vie est merveilleuse. Je répète, je prends soin de ma santé. Je savoure tout en petite quantité. Je veux rester en bonne santé. Pour le goûter, je mange une pomme. En bonne santé, toujours en forme. Je prends des produits laitiers, du calcium pour me consolider, légumes frais et souples le soir, faire du sport et surtout boire, maintenir une hygiène corporelle, se laver les mains, c'est essentiel. Ma santé est précieuse et la vie est merveilleuse. J'explique. Je prends soin de ma santé. Je savoure tout en petite quantité. كناكل ولا كنذوق كل حاجة بكميات صغيرة، يعني الحاجة ما كنغلقش فيها. مثلا كنشد بعد كنشعل كنوض، يعني كتاكل كل حاجة كتاكل منها شوية شوية وتنوض. يعني كما ذكر الحديث ديال الرسول صلى الله عليه وسلم كيقول لك نحن قوم لا نأكل حتى نجوع وإذا أكلنا لا نشبع. يعني ما تاكل تيجيك الجوع، والماكلة ثاني ماشي تشبع، يعني غير شوية تبقى تنوض من الطابلة وانت باقي مشهي الماكل. Je veux rester en bonne santé. أنا باغي نبقى في صحة جيدة، لأن المعدة هي أصل الداء، المعدة هي اللي كتسبب لنا جميع الأمراض. Pour le goûter كاسكروت، je mange une pomme، كناكل تفاحة، كاسكروت كياكل تفاحة هذا. En bonne santé باغي يبقى بصحة جيدة، toujours en forme، دائما في الفورمة، يعني ما يكونش مرخي ولا ديما الفورمة ديالو، ديما كيحس أنه بصحة جيدة. Je prends des produits laitiers، آخذ منتجات حليبية، du calcium والمواد اللي فيها الكالسيوم pour me consolider باش نقوي راسي، باش ندعم راسي. légumes frais خضر طازجة et soupe le soir والحريرة في الليل. faire du sport وكندير الرياضة et surtout boire وكنشرب أيضا الماء بزاف، لأن الماء مهم كيشرب الماء بزاف. maintenir أنك يحافظ على une hygiène corporelle، نظافة ديال الجسم، يعني كيلوش ديما كيغسل ديما. se laver les mains يغسل يديه c'est essentiel، هذا أمر ضروري جدا. ma santé est précieuse، الصحة ديالي ثمينة précieuse et la vie est merveilleuse والحياة رائعة. غادي يسولك الأستاذ غيقول لك observe les images، يعني لاحظ هاد الصور هادو اللي عندك حدا القصيدة الشعرية. que représente-t-elle، شنو كتمثل لنا هاد الصور هادو؟ شنو غتجاوبها؟ تقول له elle représente، يعني les images représentent des aliments، أغذية، هادي أغذية des aliments. غيولي يسولك nomme، سمي، أعطي أسماء. nomme ce que tu vois sur les images. عندك في الأسئلة في السؤال الثاني nomme ce que tu vois، سمي لنا هادشي اللي كتشوف في هاد الصور. غتقول له on voit des pommes، تفاح، une carafe de lait، غراف ديال الماء، une carafe de lait. غتقول له du beurre، الزبدة، بحال هادي الزبدة. غتقول له ان ياغورت، ياغورت بحال دانون. غتقول له كنشوف de la crème، كريم، وكنشوف différentes sortes de fromage. هاد الفرomاج في هاد الشكل هذا، في هاد الشكل هذا، في هاد الشكل هذا، في هاد الشكل هذا.
هذا يمكن سو سون دي زو، يمكن هذا البيض داخل بيض مسلوق يمكن. اذا هادو هما الحوايج اللي كنشوف هنا. قال لك كيل لو تيتر دو سو بويم، شنو هو العنوان ديال هاد القصيده؟ العنوان ديالها هو جو برون سوان دو ما سونتي. جو برون سوان دو ما سونتي. يقول لك ثاني شنو غيسولك اتون افي، في رايك دو كوا فا بارلي سو بويم، على من غيهضر هاد القصيده، على من غتهضر في رايك انت؟ Il va parler bien sûr ou bien il va expliquer comment on peut prendre soin de nos santé. يعني غيشرح لنا كيفاش اننا نقدروا نتهلاو بصحتنا غير من العنوان كيبان جو برون سوان دو ما سونتي، كيفاش اننا نتهلاو بصحتنا. ندوزو للاسئله. السؤال 5 اللي عندنا لتحت شنو كيقول؟ دون اون اكسبليكاسيون او تيتر، عطينا شي شرح ديال العنوان، شرح لنا العنوان كيفاش نتهلا بصحتي. يعني الكاتب لوتور ولا لو بويت الشاعر نو كونساي de prendre soin de notre santé. يعني شنو باش كينصحنا؟ il nous conseille de prendre soin de nos santé. Soin de notre santé. صحتنا. Que conseille le poète pour le goûter et pourquoi؟ شنو كينصحنا في كاسكروط شنو ناكلو وعلاش؟ Il nous conseille de manger. شنو كيقول ناكلو في كاسكروط؟ هو شنو كيدير في كاسكروط؟ de manger une pomme pour être كيفاش كيقول؟ pour être en forme ولا en bonne santé. en bonne santé ولا en forme. خصك تبقى ديما en forme لا كريتي تفاح. ندوزو للسؤال 7. السؤال 7 اش كيقول لك؟ نوم لي برودوي، سمي لنا، عطينا السميه ديال لي برودوي ديال المنتجات الحليبيه كو تو كوني، اللي كتعرف انت، ماشي ضروري يكون في ديك الصوره، ولكن اللي كتعرف انت اللي كنصاوبوهم من الحليب. كنصاوبو الياغورت الرايب، لي ياغورت الرايب اللي كنشربو في المحلابات. كنصاوبو من الحليب ايضا، كنصاوبو الفرomage، لي فروماج. كنصاوبو لو بور مثلا، الزبده. مجموعه من الاشياء اللي كنصاوبوها من الحليب. كاين لي لوريجين دي برودوي ليتيي، شنو هو الاصل ديال هاد المواد ديال اللي كنصاوبو من الحليب؟ الاصل ديالها شنو؟ واش نقولوا نباتي ولا حيواني؟ نقولوا اون اوريجين، واش نباتي ولا حيواني؟ اوريجين انيمال. علاش؟ لان الاصل ديالها اما بقره اما معزه اما هما اللي كيعطيونا الحليب، اون اوريجين انيمال. السؤال 9 شنو غيقول لنا؟ où se trouvent les vitamines؟ souligne ce qui est juste. الفيتامينات فين كتوجد؟ غنسطروا على الحوايج اللي صحيحه. لي فيتامين شفناها في داك الطابلو اللي كنا قرينا في داك النص القرائي. واش كاينه في لي فيوند فيتامينات ماشي بروتينات ولا شي دهنيات؟ واش لي فيوند لي ليبيد الدهنيات؟ واش لي فخوي اي لي ليغوم؟ كتوجد الفيتامينات في الفواكه والخضر. نسطر عليها، توجد في الفواكه والخضر. سؤال 10 كيلي لا مورال دو سو بويم؟ يعني شنو المغزى ديال هاد القصيده؟ شنو كتستافد انت؟ شنو الحاجه اللي كتستافد منها والمغزى ديال هاد القصيده شنو كتعطيك؟ لا مورال دو سو بويم ديال هاد القصيده اي هي ما سونتي، الصحه ديالي، ما سونتي est précieuse، يعني الصحة ديالي ثمينة لا تعوض بثمن. علاش؟ لأننا مشات لك الصحة ما يبقى لك والو. اي لا في، لأن خصك تبقى عايش. اي ميرفيوز، لأن الحياة رائعة، خصك تبقى عايش، ماشي تمرض وتموت بسبب هذيك الطريقة اللي كتاكل بها. تصاب بالسمنة، والسمنة هي سبب جميع الأمراض. إذا هذا هو المغزى ديال القصيدة، هو أنك تعرف بأن صحتك ما كتسوى حتى حاجة، ما كتجيك بالتها. ندوزو للصفحة اللي موراها، الصفحة 111.
دابا ملي درسنا المضمون دابا غندرسو الشكل. جيتيلي لا فورم دو بويم. دو كومبيان دو ستروف لو بويم ايتي كومبوزي؟ من شحال من بيت شعري كيتكون هاد لو بويم، هاد القصيدة الشعرية، من شحال من بيت شعري فيها، ولا شحال من فقرة شعرية كيتكون منها هاد القصيدة. شحال من فقرة شعرية، لأن البيت الشعري هو لو فيغ، الستروف هي الفقرة الشعرية. شحال من ستروف كاينة 6 ستروف، 6 ديال فقرات شعرية. ستروف بلاتي نوريهم لكم. لي 6 ستروف هما هادو، هذا الأول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس. هذه كتسمى ستروف، كل وحدة فيهم كتسمى ستروف. هاد ستروف شحال فيها؟ شنو هذا كيتسمى ان فيغ. اش كيتسمى هذا؟ ان فيغ، بيت شعري، ان فيغ. اذا هاد ستروف هادي شحال فيها من البيت الشعري؟ دو فيغ، دو فيغ. واضحه؟ هذا ان فيغ، هادو بجوجهم اون ستروف. يعني لا ستروف كتكون من جوج ديال الابيات الشعريه في هاد القصيده. كل قصيده وشحال فيها، شحال كتكون فيها من بيت شعري في لا ستروف. هنا قالك دو كومبيان دو فيغ شاك ستروف est-elle constituée. قلناها شحال من بيت شعري كاينه في الفقره الشعريه؟ دو فيغ، بيتين شعريان في كل فقره شعريه. هنا une strophe de deux vers est appelée un distique. قال لك الفقره الشعريه اللي فيها غير جوج ديال الابيات كنسميوها في الادب، مثلا الادب ديال اللغه الفرنسيه ولا في الشعر كنسميوها ان ديستيك. ديستيك علاش جايه من دو فيغ اسمها ان ديستيك. ديستيك بحال الثنائيه. دو كومبيان دو ديستيك سو بويم est-il formé؟ شحال كاينه من ديستيك، يعني شحال كاينه من ستروف؟ كاينه 6 كما شفنا، 6 ديستيك. نزيدها اس لانها الجمع. هنا قال لك دون لو كاتريام ديستيك، يعني في الفقره ولا في لا ستروف الرابعه، الكاتريام ديستيك، كيل مو ريم اونصومبل. شنو هي الكلمه اللي كتعطي ديك النغمه؟ كيل مو ريم اونصومبل. هنا نرجعوا للبويم ونشوف. هنا لا ديستيك الرابعه ولا لا ستروف الرابعه، 1 2 3 4. هنا شنو هما النغمه اللي كيدير الصوت اللي كيريمي في الاخر؟ لو سوار، بواغ، هذا اللي كيدير. هنا اللي كيريمي هنا في الاول كونتيتي، سونتي. هنا اللي كيريمي هنا بوم، فورم، اللي كيدير هذيك النغمه، هذيك الموسيقى. هنا قال طلب منك الرابعه، قال تقول له سوار، بواغ. نرجعوا نكتبوها. اذا غنقولوا دون لو quatrième distique, les mots qui riment ensemble sont homme, soir et boire. ندوزو لتحت. شنو مطلوب منا؟ شنو مطلوب منا؟ découpe en syllabes. قطع إلى مقاطع صوتية. Je prends des produits laitiers. مقاطع صوتية. Du calcium pour me consolider. هنا كاينة 4 ديال المقاطع صوتية، 4 syllabes. هذا كينبهك ليها. marque les pauses. marque دير ديك الوقفات الشعرية. Je savoure tout. وقف ماشي je savoure tout en petite quantité، لا je savoure tout en petite quantité. توقف ثاني. je veux rester وقف en bonne santé. توقف pour le goûter. وقف. je mange une pomme en bonne santé. وقف. toujours en forme. نعاود. je savoure tout en petite quantité. je veux rester en bonne santé pour le goûter. je mange une pomme en bonne santé toujours en forme. هنا شو كيقول لك؟ لي en respectant les liaisons. اقرا مع احترام دوك الربط مثلا les enchaînements. حتى هو راه ربط، ولكن ماشي كيتسمى اكثر من لي ليزون، يعني ماشي
تقدر تونشيني ما بين فيغ و فيغ، ما بين بيت وبيت، تقدر تونشيني شي حوايج بعاد بعضياتهم. مثلا maintenir une، هذه راه انشينمون ماشي ليزون. maintenir une hygiène، شوف maintenir une hygiène هذيك بحال كيتخلطوا كامل. maintenir une hygiène ماشي une hygiène، une hygiène corporelle، se laver les mains، c'est ما نقولوش سي essentiel، c'est essentiel، c'est essentiel، هذه liaison، c'est essentiel، هذا enchaînement. انتهت القصيدة ديالي.